السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في قناة اوتو دريس. اليوم جبنا لكم خمسة ديال les Dacia Duster اللي معروضين للبيع في افيتو. حاولت نختار لكم احسن العروض اللي بانوا ليا مزيانين، ولا بالنسبة للثمن، الموديل ولا النقا. يعني يمكن تلقاو شي طوموبيلات اللي بانوا لكم في ال kilométrage قل ولا احسن في النقا، ولكن بالنسبة حتى لهاد la date هادي الطوموبيلات اللي معروضين في افيتو هادو تقريبا هما احسن طوموبيلات اللي بانوا ليا. الطوموبيل الاولى عندنا داسيا موديل 2020، ضربه 100,000 كيلومتر، مازوت، خمسة ديال البيبان، automatique، première main. بالنسبة للتصاور اللي حط مولاها كتبان طوموبيل اللي نقية، لا من الداخل لا من برا، باينة تبارك الله مولاها كيتهلا، ما فيهاش شي حاجة زعما اللي كتبان فيها انها à prévoir ولا شي حاجة اللي خصها تصلح. الطوموبيل الثانية حتى هي عندها jantes aluminium، باقي كتبان الوقفة ديالها اللي زوينة، موديل 2019، ضربه يلاه 79,000 كيلومتر، مازوت، خمسة ديال البيبان، ماشي اوتوماتيك، هادي الاولى كانت automatique، première main حتى هي، مولاها كيطلب فيها 12 مليون ونص. بالنسبة للوقفه وداكشي هادي بانت ليا بصراحة كتبان نقا من الاخرى، واخا موديل 2019، واخا كيبان لكم في الداخل في ال coussin كاين شي وسخ ولا داكشي، ولكن غير شي lavage كنظن يحيد داك الوسخ داكشي كامل. اخوان واخا الطوموبيل تبان لكم نقية، الا اللي نوا انه يشري ولا عول انه يشري، عجباتو شي طوموبيل عول انه يشري، يدي مع شي واحد اللي كيتيق فيه مزيان باش يقلب له الطوموبيل، سواء carrosserie ولا الموتور ولا الداخل، الطوموبيل كامل يقلبها له شي واحد اللي يكون حرايفي وكيفهم. الطوموبيل الثالثة داسيا دوستر 2019، ضربت تقريبا 200,000 كيلومتر، مازوت، خمسة ديال البيبان، ماشي automatique، première main حتى هي، مولاها كيطلب فيها 13 مليون و300. واخا كتبان لكم شوية مغبره ولكن ما ديوش على داكشي، المهم هو تشوف الطوموبيل الوقفة ديالها، الموتور ديالها، تسوقها وتعطيك ان داك الاحساس تحس ان الموتور باقي واقف. الطوموبيل الرابعة ديالنا هي هذه 2019، ضرب 110,000 كيلومتر، مازوت حتى هي، الطوموبيلات كاملين اللي جبت اليوم مازوت، première main، 12 مليون ونص كيطلب فيها مولاها. كما كتشوفوا les pneus راه كيبانو تقريبا باقي جداد من الداخل برا، ما فيهاش شي ضربه في الصباغه ديالها، كتبان باقا ما فيها حتى شي ضربه، ما فيهاش شي حاجة شي بلاصة اللي تعاود ولا شي حاجة اللي خصها. حتى الكوسانات راه كيبان مولاها كان مغلفهم، يعني باين شي انسان اللي كيتهلا حتى هو، يعني راه تحيد داك الكوسانات، تحيد داك les housses، راه تشوف شنو الكوسانات ديالك كيفاش دايرين، واش باقي جداد، واش وغالبا غيكونوا باقي جداد. زعما الطوموبيل كيفاش كتبان باينة انها باين العربون زعما غير من التصاور. الطوموبيل الخامسة فيها هاد ال gris هذا زوين، jantes حتى هي الومنيوم، كتبان نقية، كتبان عامرة ب les options، موديل 2020، ضربه تقريبا 110,000، خمسة ديال البيبان، automatique، première main، مولاها كيطلب فيها 13 مليون ونص. فيها هاد les finitions هادو ب l'orange الداخل وبرا، الصراحة جاو ديكور زوين، جاو في الدوسر. كما قلت لكم الاخوان، بنادم الا كان عيشري ولا شي حاجة ولا عول على انه يشري، يدي معاه شي واحد اللي يقلب ليه الطوموبيل مزيان، من ال carrosserie الموتور لداخل، يشوف لك يدير لها diagnostic، لا كان شي واحد اللي يعرف يدير لها diagnostic، يشوف ال kilométrage واش هو هذاك، واش مزور واش لا، حيت راه واخا تقلب واخا تشوف ال kilométrage هكاك راه يمكن يتزور. ان شاء الله فيديو اخرى ان شاء الله، خليكم الفيديو اخرى ان شاء الله.